هو احنا ليه دايما بنلوم السوشيال ميديا وبنقول ان هي دلوقتي بتتحكم فينا وفي عقولنا، مع ان الحقيقه السوشيال ميديا ما كانتش اول وسيله للتحكم في عقول البشر او وسيله في ايد ناس تانيين يتحكموا بيها في عقولنا. بصراحه كده القصه اقدم من كده بكتير. زمان كان اللي بيعرف يحكي ويختار ايه اللي يتقال ويعرف ينقل الاخبار صح ويحفظها ويقف في السوق ويحكي للناس ايه الاخبار اللي حصلت، هو اللي كان بيتحكم في وعي الناس ويصدقوه. وبعد كده ظهرت قوه القلم في الجرايد والمجلات. لو كنت شخص محب للسينما في وقت الحرب قبل ما كان الفيلم يبدا في السينما كان في حاجه كده زي نشره اخبار مدتها مش طويله قوي، يعني حوالي 5 دقائق، وبعدين الراديو وبعد التلفزيون، وكل مرحله كانت اقوى من اللي قبلها، وكل وسيله فيهم كان ليها طريق معين للتحكم في عقول الناس او توجيه وعيهم. بس النهارده الاعلام ما بقاش يقول لك تفكر ازاي، انما دلوقتي هو بيختار لك الحاجات اللي تفكر فيها والمواضيع اللي تهتم بيها، ويكرر نفس الفكره ويحبسك في فقاعه ويخليك مفكر ان الناس كلها مؤمنه بالكلام اللي هم بيقولوه ومصدقينه. فطبيعي خلاص انا اكيد الناس دي مش كلها غلط وانا اللي صح، فيلا بينا نمشي مع القطيع.